Hi، ما اشتقتوا لي؟ انا اشتقت لحالي. اليوم عاملين وصفة من الاخر تمرية، يعني عن جد اذا ما دقتوها بيكون رايح عليكم احلى حلا. جيبوا لي جاط مهضوم، حطوا لي بقلبه 4 كاسات طحين، معلقتين سكر، معلقة حبة بركة ومعلقة سمسم، حطوهم خليهم يتصالحوا مع بعض. وسر الطعم اللي بينقلها لبين الغيوم معلقة شمرة مطحونة. واخيرا وليس اخرا رشة ملح. وحركوا لي المكونات الجافة كلهم مع بعض. وهلا بنزيد عليهم نص كاسة زبدة دايبة ونص كاسة زيت زيتون. وهلا البسوا لي هالكف وبلشوا عجنوا فيها، واعتبروا حالكم عم تنتقموا من كل حدا اذاكم. وهلا بنجيب كاسة حليب فاتر بنحط بقلبها معلقة خميرة فورية. وهلا بننزل كاسة الحليب وبنبلش نعجن وبنتركها نص ساعة لترتاح. شوفوا كيف طلعت معنا عم تلمع. وهلا ريحوا لي اياها نص ساعة، شو هي بس ترتاح كمان، نحن بنرتاح كمان. وهلا بنقسم العجينة نصين، النص الاول بنفرده هيك بالصينية، وهلا الطبق اللي بالنص عجوة التمر، جاهزة او سووا بالبيت، وجاهزة اسهل واسرع. وبنحط اخر طبقة وبنقطعها بالشكل اللي بنحبه، مثلثات، مربعات، مستطيلات، متوازي مستطيلات، اي شيء انتوا اللي بتفضلوه. وهلا اللمسات الاخيرة بندهنها بالحليب، وعلى الفرن شي نص ساعة خليها تستوي من تحت، واخر 5 دقائق من فوق خليها تتحمر وتتدلع. هالتمرية لقمة بتنسيك كل هم وبتعمل جو من أول ريحة. وبنقول بسم الله. جربوها واكتبوا لي رأيكم، إذا ما جربتوها راح عليكم كثير بصراحة. بحبكم كثير كثير، بشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.